السلام عليكم ورحمة الله. اليوم غادي نهضروا على طرف من المغرب كانت خداتو فرنسا ودوزاتو الجزائر. تاريخيا معروفة، يعني الناس اللي عندهم شك المينيموم ديال الشك، الدول كامله عارفه والتاريخ والارشيف. يعني فتره الاستعمار كان المغرب يلاه رجع الاستقلال ديالو، والجزائر كانت ديك الساعه مازال مستعمره من طرف الفرنسيين. كان المغرب عنده الحمايه ديك الساعه. في ديك لا بيريود ملي كان يلاه شد الاستقلال ما بغاش يأجج الوضع. يذكر عاوتاني الصحراء الشرقيه، وكان عنده ديجا مشكل في الصحراء في جنوب المغرب. مهم ايطاب باغ ايطاب. علاش هذا المشكل ديال الصحراء الشرقيه داعى سيطوه ولا كلشي كيهضر عليه في الانترنت؟ حيت هذاك الحق التاريخي. مثلا الا شتي شي شفار شفر لخوك مثلا، دالو الفلوس وداك الشفار عطاك انت الفلوس، وداك الشفار مشى بحالو اللي نورمال، اللي انت كمسلم تشد ديك الفلوس ترجعها لخوك. يعني خوك كان عايش واحد لا بيريود اللي هي خايبه، بيريود ديال الاستعمار الفرنسي، يلاه خرج منها. كنتي انت مثلا في مستعمر من طرف فرنسا. هذه فرنسا خربات العالم كامل. ملي مشات لفرنسا خديتو علاش السؤال مطروح، علاش بلد واحد اللي ترسمت مع الحدود هي تونس؟ حيت تونس داك الرئيس اللي ما عنده لا من لا بذهب، كان هو سمح هو اصلا ما عندوش الحق يدوي على الاراضي التونسيه، الاراضي ديال الملك التوانسه كاملين. هو سمح في الحدود الجزائر. ما من حقوش، كنت نقول لك من حقه الا كانوا التوانسه كاملين متفقين، ولكن ما من حقوش هذيك اراضي تونسيه. ما علينا، حيت الواحد ملي كيرجع حدوده بالعكس عاد كتفي الفتنه. ديك الفتنه ما تبقاش. اما لا بقات الحدود بحال هكا ما مرسماش مع جميع الدول الا تونس. شكون السبب ديال تونس؟ هو داك الرئيس اللي ما عندوش علاقه بالدين الاسلامي. المهم كما قلت، ملي مشات فرنسا اللي هو نورمال، يعني حنا كخوت، مشى خويا الاحتلال مزيان عاونتونا كذا، كانوا طراو مشاكل بين المغرب والجزائر. هذا نورمال، راه جوج خوت في دار وحده وكيطرا بينهم في المشاكل. كتلقى هذا الشمكار وهذا كيعبد الله، وكتنوض الحي حول القيامه. طراو مشاكل، كطرات حروب، طرات هذا، ولكن الحق كيبقى حق. الاراضي الشرقيه معروفه عالميا بان هذه المغرب كانت داتها فرنسا وبقات كتاكل. حنا عندنا واحد القضيه ديال الشفاره، عندنا مثلا ديال الاراضي تيقولوا الترامي، ترامات فرنسا باش فهمتي. خدات مساحه في الوقيته ديال ملي كانت مستعمره، هي سماتها حمايه زواق. هذيك كانت مستعمره المغرب، بقات تاخذ شويه بشويه. المهم تكات على داك الطرف ديال الصحراء الشرقيه كامله. وانا الاوان باش ترجع المياه المجاريه وترسم الحدود. حيت ترسيم الحدود، علاش حنا ما بغيناش نرسموا الحدود مع حيت عندنا اراضي نرسم معك الحدود تاعك، راه ماشي ديالك الشريف. هذاك راه ارث استعماري، غير استعمار. خدا اراضي من المغرب وخديتوهم، راه ماشي زعما اراضي كانت حمراء ما ديال حتى شي واحد. انا تنقول هذا المصطلح حمراء. المهم غادي نقول المناطق، عاد ندخل للمناطق القبليه. المهم ندخل المناطق اللي باينه، اللي معروفه. كاين بشار، تيندوف، العين الصفراء، تاغيت، تابلباله، بني عباس، تيميمون، ادرا، توات، قراره، تيديكلت. هادو كاملين مناطق ديال المغرب، هادو كاملين مناطق مغربيه. وانتم ملي كيوقع لكم شي مشكل مع دوك المناطق كتعيروهم بالمغاربه، وهذاك شرف اليوم. هذوك راه دوك مغاربه بطبيعه الحال، وما عارفين راسهم مغاربه، وجدوا مغاربه عندهم الوثائق بانهم مغاربه، واراضي مغربيه هذيك، وهما في ارضهم اللي هي مغربيه. حيت كانت واحد الظرفيه خاصه، واحد التاريخ ديال الاستعمارات الفرنسيه واللي رونات كاع الحدود. هادشي اللي كاين. راه ماشي واحد كيطالب مثلا ماشي تقول لك مثلا اعطيني انا الجزائر العاصمه، ولا حتى التسميه ديال الجزائر راكم عارفين القصه، ما نبقاوش ندخلوا في التفاصيل. كاين الزويرات القديمه، الحماده، كاين العبادله، كاين مشريه، كاين عين الصفراء العليا والدنيا. شوف هادو كاملين مناطق مغربيه، والسكان ديالها عارفين راسهم مغاربه، وعندهم عقده مع من تيوقع مشكل مثلا مع النظام اللي حاكم في البلاد. تيبقى يسبوهم ولا ما كاينش تيسجنوهم. شوف الفيديوهات، راه عطا الله الفيديوهات في الانترنت ديال الناس مغاربه دابا بحال اللي راه مغربي، راه السب راه ماشي سب، راه فخر. راه اي واحد مغربي راه فخور يكون مغربي، وارض هذيك ارض مغربيه الى ان يرث الله الارض ومن عليها. وهذيك احنا كان عندنا العكيل. شنو هو؟ كنا كملاهين في الصحراء ديالنا، الصحراء المغربيه الجنوبيه بطبيعه الحال.
كنا ملاهين معها. المهم كان عندنا اشكال في الصحراء الجنوبيه، تحل ملي تحل الحمد لله. خصنا ضروري ناخذوا المناطق الشرقيه هي ديالنا تاريخيا. بلا شوف ماشي راه كما قلنا ماشي واحد شفر واحد الحاجه اللي شفرها من عند خوك وعطاها لك انت تبقى تاخذها وانت عارفها مشفوره. لا، ما تبقى واحد ما يكذبش على راسه، واحد ما يعيش الوهم، واحد ما يكذبش وتيق الكذبه. هذا هي الاشكال. دابا حنا شخصيا انا مثلا وعندنا شي ورثه، حنا واش عندكم هذه الحالات ولا لا؟ حنا مثلا انا عندي مشكله مع الدوله المغربيه، عندي معها مشكله. شنو هي؟ داعين الدوله حنا وداعين وزارات كاع داعينهم على قطعه ديال الارض فيها ما يزيد على 900 هكتار سميتها ارض السعادي في منطقه مولاي بوسليم. الارض ديالنا مغربيه في المغرب، حنا مغاربه. هذيك ملي مشى الاحتلال ما رجعوهاش لنا. واش حنا غادي نوضوا مثلا باغ اكزومبل، فهمتي؟ باغ اكزومبل من اجل الاستئناس نوضوا حتى حنا نديروا رايه ونقولوا مثلا نسميها حشتان ولا شي تخربيقه، نقول راه هذه يعني نزور الحقائق، نزور التاريخ باش ناخذ انا ارضي. ما يمكنش غنتسمى خائن. هذيك سميتها الخيانه. غادي تبقى نداقوا حنا مغاربه، وكاين سيدنا الحمد لله، وكاين الناس اللي معقول كيخدموا هاد البلاد. حنا خدامين ما معقول والو، حنا غادي في المحاكم وبخير وعلى خير. يعني السياسه اللي دايرها سيدنا، السياسه الخارجيه اللي دايرها سيدنا، حتى حنا يعني كورثه قبائل الخلط حتى حنا كنديروا هنا في الداخل. كاينش الفتنه والو، داقين معاهم حتى ناخذوا حقنا، حيت حنا في بلاد الحق والقانون. وهادشي اللي كاين. الحدود باينه. شوف بلا ما يحتاج سيدنا يقولها، لا الاراضي ديال المغرب راه ديال المغرب. سالا هاد الحفله ما نحتاجوا لا هذه لا اللي فيها مغاربه راهم عارفين راسهم مغاربه وكيتعايروا بها. وكما قلت لكم ديك المعيور راه ماشي راه فخر. سمعتي؟ مغاربه ولهم الشرف بانهم راه مغاربه. وراه كاين فيديوهات في الانترنت، الا قدرت نحط فيديوهات كيعترفوا، والناس كيهضروا في التيك توك عارفين راسهم مغاربه. ويعني هما فخر وتاريخهم كيعاودوا، وثائق ديالهم كيعاودوا، وجدودهم كيعاودوا. هادشي اللي كاين. يعني ملي مشى الاحتلال الفرنسي اللي نورمال وتكون واحد المبادره حسنه، اول حاجه ما تكونش ديك ديروا عرقاله نتوما يلاه نايضين من خرجوا الاحتلال الفرنسي، والمغاربه هما خرجوا قبلكم شي شويه وانتم خرجتوا موراهم. صافي ملي خرجت القضيه سالمه الحمد لله بخير. كل واحد خدا بلاد اجي خويا هكا ارضك انا ارضي، وديروا واحد الاتحاد ورجعوا كما كانوا يعني المغرب الكبير وبخير وعلى خير. هادشي اللي كاين. يعني ارض كتبقى ديال مالها مهما طال الزمن، واخا دوز عليها 1000 عام. العالم شوف العالم كامل عارف، وبخصوص مثلا الصحراء المغربيه العالم حتى هو كامل عارف. علاش السياسه زوينه، علاش الناس ديال السياسه كيديروا مثلا الناس ديال الخارجيه ولا هذا كيديروا واحد الخدمه تيديروها زوينه نقيه، يعني تجنبا الفتن فهمتي والدماء وبزاف الحوايج. ملي تنقولوا بعض الشباب اللي كان في الصحراء المغربيه مثلا كيقراو في الجامعات وشدوا من حماس وكذا، ومشاو عند شي مسؤولين اللي كانوا في ديك الوقيته ملي كان الاسبان محتلين الصحراء، مشاو في ديك لا بيريود مشاو عند المسؤولين وكان عندهم الحماس ديال الجامعه وعارفين داك الدراري كيقراو هذا باش بغاو يحرروا الاراضي المغربيه. ما تفاهموش معهم، هما اللي كونوا هذا هو الاشكال اللي طرا. ما تفاهموش مع الدراري، شافوهم دي جون وكذا ما تفاهموش معهم. وفي ديك الساعه كونوا البوليزاريو كونوها في موريتانيا واقيلا كنظن، وهذيك الساعه دعمها ليبيا وعاوتاني دعمتها الجزائر، وهي غادا القصه بحال هكا. والاراضي كتبقى مغربيه الى ان يرث الله ارض ومن عليها. شو اي واحد تيقول كلمه الحق راه ماشي ذباب الكتروني، ماشي ذباب الكتروني. واش لقيتي مثلا تيدير الفتنه وكيشعل نار الفتن، ولا مثلا هذاك سميتو زيتوت ولا ما سميتو هذاك خينا اللي كان وزير ولا معارض ولا شنو كان ديال الخارجيه ولا ما شوف غدا اليوم الدنيا وغدا الاخره. راه كلام الحق خصو يدير. الواحد غادي يموت، يعني خلي لا تراسابيليتي ديال الواحد تكون نقيه. راه حتى واحد ما يدي معاه تجبر ما يدي معاه. الاراضي ديال مالها راه ديال مالها، واللي ماشي ديال مالها ماشي ديال مالها. كنهضروا هنا على لا خارج البلاد ولا داخل البلاد. واي واحد كينوض الفتنه مثلا راه كيلقاها دنيا واخره. السلام عليكم ورحمه الله.